رجعنا لكم فيديو جديد من سلسلة تنزيلات فيديوهات شباب. قلنا شوية مو كل شي مثل محميات دجاج دجاج، شوي ننزل لكم شي ترفيهي، العاب ان شاء الله شباب. وان شاء الله شباب عجبتنا نروح مثل مدينة العاب، نسوي لكم حلقة كاملة ونجرب جميع الالعاب الخطرة والعادية. ان شاء الله فهسه نلعب اللعبة هاي نفس ما تشوفون قدامكم. ندخل المستودع تدريب شباب، الساحة، ندخل شباب ونرجع لكم. دخلنا ندخل ونرجع لكم. اي شباب، هسه رجعنا وياكم انفور شباب. طبعا عندي الاعدادات مثل مو ذاك بابا، اسوي الاعدادات دقيقة شباب، وانا راح اخذ من وقتكم دقيقة شباب. بس الاعدادات نكبرها، لا اقول لك ولا تقول لي. بسم الله. شنو هاي؟ لا والله شباب، خلونا لايك واشتراك، اهم شي الاشتراكات، اهم شي. حلمنا نوصل ل100,000 وناخذ الدرع ونحتفل بزودكم وبزودني. اسكت اسكت يوسف، جاي تحكي انت. باختصار شباب، من الساعة نوصل ل100,000 ان شاء الله ناخذ الدرع بزودكم شباب. ان شاء الله نوصل ل100,000 وناخذ الدرع ونحتفل بيه، نسوي شيء او نجيب الكيكة. اي شباب اشتركوا بابا هاي الحركة، بس باي باي دموت قتلت شباب، دموت. شباب اسوي لكم لقطة بالأم. لك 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 رجالي لك قنبلة. إذا كان مين والله شباب، هاي مين هاي؟ يا الله، هاي وين هاي وين؟ شباب كتبونا بالتعليقات، كتبون مثل يوسف نزل هيك حلقة بكذا بكان، مثل يوسف رحنا كذا بكان، يوسف سوينا حلقات هيك يوسف. عمو ان شاء الله تكبر العائلة مالتنا، تكبر الاشتراكات واللايكات. داموت استغفر الله، ده بعد نت، بعد نت، بعد بينج شباب، بعد بينج، بعد نت. شنو شباب تقولون سووا تشيك هسه، تقولون وتستلمونا بالتعليقات. والله ما انزلكم هيك العاب احسن لي، لان الاعدادات شباب والله خربانه. شباب من ارمي منا باي هيك يفتر. باي باي باي. هسه بعلم، بس بعلم، بعلم، بعلم. وين؟ هاي. راح اسوي لكم لقطة لعيونكم. شبابي شلونكم؟ شو اخباركم؟ محل مشاكل، انا قصها بالمونتاج، قصها بالمونتاج شباب، ننزل محل مشاكل. يا الله شباب كتبونا بالتعليقات، خلونا لايكات اشتراكات. ان شاء الله شباب سلسلات كلش حلوه راح ننزل لكم، انتظرونا. كملنا امتحان، كملنا شو بابا، 1 2 بالأون شباب. ماشي والله راح تستلمونا بالتعليقات. ها نوب يوسف نوب. شباب راح ازرب بالقندرة. باي. أقوى واحد أريد، أقوى لاعب أريد، أقوى لاعب أريد، أقوى لاعب أريد بمنطقة كرة الأرضية. ماكو، جيبوا لي لاعب هسه، أنا أريد واحد ينافسني. بدي خلي يدزوا لي لاعب بالتعليقات. يا أبا يوسف أريد نافسك، يوسف روح نلعب مثلا، يوسف روح لحديقة الحيوانات، يوسف روح كذا هيك أماكن، وإن شاء الله شباب ننفذها لكم. وعندي صديقي شباب بالأون، عندي صديقي شباب راح أضيفه لما راح يجي للقناة، إن شاء الله تتعرفون عليه. انتظروا، لو أنزله اليوم لو على باكر، انتظروا شباب. والله إن شاء الله أسوي لكم قناة حلوة، انتوا بس اشتركوا ودزوا لأصدقائكم ولأقاربكم، لأنه محتوى مو سبي، محتوى حاله حال أي يوتيوبرز. جاي يصور، مثلا يسوي حدائق، طلع مال كان. المهم شباب، مكان من جاي انخرب يومهم، هم من جاي يجوني. يا شباب، دزوا، خلوا له لايكات، علقوا، شيروا، حرقوا لليوتيوب حرق. يلا باع النت وتقولون سوتك، باع النت، بس باع النت. شوف شي يطلع لي. دمات، والله خبصت. لك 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 لك، قنبلة. شوفوا شباب، شوفوا هاي الحركة شباب. لا اله، استغفر الله. بعد ping هسه شنو؟ احنا ننام هيجي؟ يلا هيجي خلنا، والله خلنا. اي يلا عسكرية، ما احنا داخل. اي، واحد اثنين، واحد اثنين، واحد. الله، وهذا بالعراق كله نت. استغفر الله، خلون الواحد يمسح اللعبة. لك لك، اجانا شباب. الاعدادات، خلي يدزولي بالاعدادات تعليقات. اعداداتي مو ذاك الزين. نعم شباب، شنو ذول؟ داخلين موسوعة جينيس، لانه ما شاء الله يلعبون كلش قوي شباب. وراها ما راح نلعب ساحة، بس مو تدريب. وراها خاف الصوت اذا يقطع عندكم يروح، هاي شوي مو الشبكة. باع بعدين. براسك، يلا يلا يلا، شوف الناس اخي، شباب يطلعون. تعال لك، تعال منه، تعال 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 تعال، يلا قبل قبل. شباب، خرب يوم الاعدادات، استغفر الله. شباب، يعني تقبلوها؟ ما ما يلا، هذا شلون افتر من هنا درمي. اي شباب، اي، يا الله. اي شباب، ندخل game ثاني. اي شباب، هسه رجعنا لكم، هذا game ثاني. هسه شباب سويت الاعدادات هسه. باع ال aim، اشيل. استغفر الله، استغفر. يلا ناخذ لهم قوزي شباب. يا اخي انتوا بس باعوا ال aim الجاي. يا اخي والله ظلم ظلم، بالله ظلم. بس لا تستلمون الشباب بالتعليقات، عليكم ويانا. يلا الله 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 لا يا الله لا يا الله. لنا لايكات شباب، اشتراكات، نريد نوصل اكبر عدد من قناة اليوتيوب. ابلع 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 ابلع. ابو شنو؟ بلعون بلعون شباب، بالاسكار قوي. بابا هاللقطة، بابا هاللقطة، بس بهاللقطة شوي. شفتوا شباب شلون بالعون؟ شباب، والله بالعون شباب. كافي، خلينا نلعب بعدين. بموت بموت شباب. اللي يحب مثلا هيك يلعب بوبجي او هاي، يقدر يقول لي مثلا نزل كذا هيك لعبة والعبها كذا، هذه ماكو اشكال ان شاء الله. شباب، قلت لكم اروح المدينة تلعب، مخليها ببالي، بسوي لي قناة. bye bye. قنبلة. سلام عليك. ولك لك، يلعب يلعب يلعب. مدمج مدمج مدمج. يا شباب، اتمنى اروح المدينة. العاب يا مدينة حلو، كتبوا لنا بالتعليقات، انا اروح لها. اسوي شو الشباب تحديات انا وصديقي. هاي شنو؟ هاي شنو؟ هاي انا وصديقي شباب، راح يجي واحد صديقي عفوا على اليوتيوب، ترحبون بيه شباب. بابا بابا، شلون يهتز؟ باع، يلا يلا، استمر. استغفر الله. ان شاء الله شباب راح اطلع على القناة. لك تكون صديقي. شو هذا؟ باي، يلا باي باي. المهم شباب، خلونا لايكات، رد لايكات، ترى ما انزل لكم فيديوهات. خليكم مع المقطع واستمتعوا بالموسيقى الهادئة. ان شاء الله استمتعوا بالموسيقى الهادئة. اي شباب، هسه رجعنا لكم. استغفر الله شباب، فزنا شباب. اي شباب، ولهنا وصلنا لنهاية الحلقة. اذا عجبتكم خلوا لايك، واذا ما عجبتكم هذه الحلقة خلوا لايك. ان شاء الله شباب كتبوا لنا بالتعليقات ايش تردون، شو ننزل لكم يا العاب، ايش تحديات، ايش تردون، كتبوا لنا بالتعليقات. كان وياكم من قناة يوسف شاكر، في امان الله.